لي معك يا طير الهواجيس ميعاد، فنجات لك فرصة لقى فاغتنمها، لا تصدنا يا طير ماني بصداد، أنا من اللي لا بغاها شغمها، على الوفا والطيب وعلوم الأجواد، أحفظ حقوقه للوفا واحترمها. يا طير أنا ماني بمنكر وجحاد، كرام تملكنا الرجال بكرمها، نوصي بفعل الجزلة أولاد وأحفاد، وأهل الغشم بالعقل نردع غشمها، ونصون مبنى سلم لابا والأجداد، إلى ضعيفين النفوس اتهدمها، وإلى نشد عني من القوم نشاد، فنا من اللي في المعالي علمها. ما أقول أنا أول أفضل من رقاروس الأشهاد، ما أقول أنا أفضل من رقاروس الأشهاد، أقول أنا من تعلو اقممها، شاعر ولي في الشعر مصدر وميراد، بأفكاري اللي من سمعها فهمها، شاعر ولي مبدأ ولي قوم وبلاد قومي لها تاريخ سطر بدمها، رب قومي هلا ما عليكم زود، شاعر ولي مبدأ ولي قوم وبلاد قومي لها تاريخ سطر بدمها، قومي هل الوقفات صنع علم جاد، عجب عيون الضايق لزهمها، دون الشرف نصرف فلذات الأكباد، دون الشرف تصرف فلذات الأكباد، ومن الشدايد ما تراخى حزمها، رب عيدهم قوة عمدها، ولو تات صبت بكين اللي توفي لزمها. ما عليكم زود، أشوش في مدح المطاليق وازداد، وقفلها في الواجبة وخدمها، واخدم وطن واحشم قياديات وافراد، وحارب البدعة وحارب صنمها، وحب لم الشمل والموقف الجاد، ومزايدات الحكي ماني بيمها، الشعر كلمة حق ودفاع وسناد، كم يا قضية بيت شعري حسمها، والشعر منبر للنصايح والإرشاد، ياخذ من أهل الحكمة أجزل حكمها، والشعر لوحة رسم فكرة، والشعر مثل الرسم فكرة لها أبعاد، لوحة يترجم رسمها من رسمها، في البحر بحارة وفي الجو رواد، والراعية في البر ترعى غنمها، في البحر بحارة وفي الجو رواد، والراعية في البر ترعى غنمها. يا معشر الجمهور عاد الهوى عاد، شيلها لها كم يوم يصدح نغمها، قلنا بداية خير ونهاية إحقاد، في لم قوة حب الأهوى قسمها. يا مارب يا مارب التاريخ بقدوم الأعياد، لملم شتات القوم وارفع هممها، قل للقوى ما هو بوقت التنقاد، دام الوطن وابن الوطن في زممها، إما غدوا لجروح الأحباب ضماد، ولا وجود القوم يشبع عدمها. سلام الله. صح لسانك شاعرنا، ولا فضة فوق